السلام عليكم يا باشمهندسين. النهارده هنتكلم عن التعديلات الجديده اللي حصلت في برنامج الارتي شوب في النقطه بتاعه الشوب درونج. فهنروح نعمل اكسبورت للتندونز وهنتكلم عليهم واحده واحده. دي الطريقه القديمه ان هو بيعمل فيها الشوب درونج، بيقرا كل نقطه من ليفل ثابت. فلما يكون في نقط جوه دروب بانل بالمنظر ده ونقط بره دروب بانل، فالنقط كل التشيرز الان بتوين كلهم هيطلعوا غلط. طيب احنا حلينا النقطه دي، حليناها ازاي؟ بان احنا بنخرج الجيومتري من الرام. طيب هنروح نخرج الجيومتري وهنقول احنا بنخرجه ازاي. اول نقطه علشان نخرج الرام هنخفي الاوبننج وهنخفي الكولوم بلو اباف وهنخفي الوولز بلو اباف، ولما هنظهر السلاب والبيمز هنظهر الاليفيشن بتاعها والبريوريتي بتاعتهم هما الاثنين، وهنعمل اكسبورت. لما هنخلي البرنامج الارتي شوب يقرا الجيومتري هنلاقي ان النقط ابتدت تتغير التشيرز اللي ان بتوين. فخلينا نشوف. بنعمل سيلكت للمش انبوت زي ما هي من غير اي تعديل، وهنضيفها جوه اللاير اللي اسمها اي سي جيومتري انبوت. طيب ايه اللي هيحصل كده؟ اللي هيحصل انه الجراس هوبر هيقرا كل نقطة من التخانة المظبوطة بتاعتها اللي هي أعلى بريوريتي في كل نقطة، ولما هيقراهم هيبتدي يعمل البروفايل بتاع التندون بالشكل المظبوط اللي هو جوه الرام. طيب هنستفاد بكده ايه؟ هنستفاد ان احنا مش هنحتاج نفصل التندونز كل لو في تخانات مختلفة او حتى لو في ليفلز مختلفة. مش هنحتاج نعمل اديت للتكست ان هي تتقري من نفس الليفل. خلاص هو بقى بيفهم ان في اكتر من ليفل وبيقدر يقرا كل ليفل مختلف ويظبط بيه البروفايل. مش هنحتاج نعمل سبليت لكل مجموعه تندونز في مكان معين نعمل لهم سبليت. دول الفوائد اللي احنا هنستفادهم. تعالوا نشوف كده. مثلا هنا ده جوه دروب بانل النقط عاليه، بره دروب بانل النقط متقاسه من التخانه بتاعه السلابه. لو رحنا نشوف مثلا جوه دروب بانل وبره دروب بانل النقط نفس مختلفين، لكن بره دروب بانل النقط زيها بالظبط. دي اول تعديل. تاني تعديل عملناه ان احنا خلينا الشوب دروينج الدايمنشنز بتاعتها تخرج كلها من نفس الاتجاه سواء فوق او تحت، بس كلها في نفس الاتجاه. ده هيساعدنا في ايه؟ ده هيساعدنا ان احنا بنقلل الكلاش بعد ما نخرج الشوب دروينج. مش هيبقى فيه كلاش كتير زي الاول. زمان كان بيبقى فيه الاثنين ممكن يكونوا داخلين على بعض، فدي كانت بتخلينا احنا لازم ندخل تاني ونراجع الشوب دروينج تاني. تالت نقطة ودي المهمة، ان احنا خلينا الجراس هوبر يساعدنا في ان هو يعمل تريسنج او يمسك لنا الميستيكس اللي ممكن تكون حاصلة. طب ازاي؟ هقفل الجراس هوبر، وعلشان نلاحظ الحاجات دي هبعد النقطة دي مثلا كده شوية، وهبعد دي شوية، ونبعد دي شوية كده، ونغير النقطة دي. هنا التخانة بتاعت البلاطة 300، فأنا هغير النقطة هنا أخليها 452 مثلا، وهرجع أفتح الشوب دروينج تاني. طيب ايه بقى التعديلات اللي حصلت عشان نحاول نقلل الايرور او الميستيكس اللي بتحصل؟ اول حاجه خلينا الجراس هوبر يعمل لنا زي لاين ما بين كل اند بوينت في كل سيجمنت ويوصلها بالتكست اللي هو استخدمها عشان يعمل بيها الشوب دروينج. دي اول حاجه. طيب لو كان في اي تكستات هو ما استخدمهاش هيبتدي يعلمني عليها ويقول لي انا ما استخدمتش دي،
هل ده فارق معاك ولا لا؟ لو فارق معايا هروح اقرب له التكست ده، هقربه له للنقطه بتاعته عشان يقراها صح. دي تاني نقطه. تالت نقطه انه لو حصل وكان في اي ميستيك مش مقصود او مقصود ان الفاليو بتاعت الكنترول بوينت اعلى من التشيرز او اعلى من السكنس اللي هي موجوده فيه، فهو هيشاور لي ويقول لي ان النقطه دي اعلى من السكنس اللي هي موجوده فيه، علشان احنا لازم نروح نعدلها. رابع حاجه واخر حاجه ان هو لو باي ميستيك برضه لقي ان في تشيرز اعلى من السكنس هيعلمني عليها، ولو لقي تشيرز اقل من السكنسز اللي المفروض تطلع اقل من 35 هيبتدي يشاور لي عليها، واحنا نروح نعرف السبب بتاعها. يعني مثلا هنا السبب في ان هو مطلع التشيرز دي بطريقه غلط، ان هي بالماينس، يعني كان بسبب انه لما جه يقرا هنا النقط قرا النقطه بتاعه التندن ده على ان هي 550 مش 875، فبالتالي عمل الشوب دراج بتاع السيجمنت دي غلط، وبالتالي شاور لي عليها لما هو كانت غلط. دي كانت كل التعديلات، وشكرا لكم.